بحب أعيد على الأمة الإسلامية وأحكي لهم كل عام وهم بألف خير. بحب أعيد على الحجاج وأحكي لهم إن شاء الله حج مقبول. بحب أعيد على أمي وأحكي لها كل عام وهي بألف خير وإن شاء الله بينعاد عليكم أنتم كمان بالصحة والسلامة وكل عام والكل بألف خير. بحب أعيد على كل أهلي وأقاربي وبحكي لهم كل عام وأنتم بخير، وبعيد على الأمة الإسلامية وكل عام وهي بألف خير، وبتمنى إن شاء الله بهذا العيد يكون خير على الجميع وعلى الأمة العربية ويصير بلادنا الأمن والاستقرار إن شاء الله، وكل عام وأنتم بخير. بوجه تحية لأمي وأبوي وإخواني الموجودين بالكويت، بحب أحكي لهم كل عام وأنتم بخير بمناسبة عيد الأضحى المبارك، وإن شاء الله بنعاد علينا وعليكم كل خير وصحة وسلام يا رب. بقدم تهنئة لكل الأمة الإسلامية بأنحاء العالم، كل عام وأنتم بخير وإن شاء الله عيد سعيد للكل. بحكي كل عام وأنتم بخير إن شاء الله، سنة جاية جديدة على الكل إن شاء الله، وكل عام وأنتم بخير، ألف خير يا رب إن شاء الله خير. أنا بوجه هاي التحية لماما وبابا وبحكي لهم كل عام وأنتم بخير والسنة طيبة، وإنه يا الله يجمعنا بين قرايبكم كلهم المسافرين والمقيمين يعني.